سلام صبايا. اليوم أنا رح أشتغل هي اللعبة الصغيرة كتير حلوة وكتير ناعمة وبسرعة بتصير ما بتاخد أي وقت معنا. ممكن نعملها لبورتكلي أو علقة مفاتيح، كمان ممكن نعلقها على شنطة كتير حلوة كمان كهدية أو كفكرة مشروع جديد. خلونا نبدأ صبايا. الصبايا اللي عم يشوفوني أول مرة بتمنى تعملوا لايك، تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس لحتى يوصلكم كل شي جديد. رح نحتاج لمقص، إبرة لحتى نخبي الخيطان، وعلاقة مفاتيح أو بورتكلي حلقة. بالنسبة للسنارة أنا رح استخدم سنارة مقاسها 2 مليمتر. رح نحتاج لفايبر. بالنسبة للخيط هو خيط قطن 100%. الألوان يلي بتفضلوها أنا رح استخدم اللون الخمري والأخضر الفاتح والأخضر الغامق واللون الأبيض. رح نبدأ صبايا باللون الأبيض لحتى نعمل الراس. رح نعمل الدائرة السحرية ورح نرتفع السلسلة. جوا الدائرة السحرية رح نعمل 6 غرز حشو. 1 2. ما ننسى نحط الماركر عند أول غرزة لحتى ما نضيع. 3 4 5 6. رح نشد الخيط الصغير. هلأ رح نبدأ بالسطر الثاني مطرح ما حطينا الماركر. رح ندخل السنارة هون بأول غرزة ورح نعمل 2 غرزة حشو. حنبدأ بالتزايد، حنعمل 12 غرزة حشو ورح نحط الماركر عند أول غرزة. هون اشتغلنا 2، هنن 6 غرز حيصيروا 12 بكل غرزة موجودة معنا. هلا خلصنا أول وحدة، هي تاني وحدة. رح نعمل 2 حشو. صبايا أنا عملت 12 غرزة حشو لحتى وصلنا لعند الماركر. بنفس مكان الماركر حنبدأ بالسطر الثالث. رح نعمل غرزة حشو واحدة بأول غرزة. بتاني غرزة رح نعمل 2 حشو. كمان هون حيكون تزايد، حنعد 18 غرزة حشو. نحط الماركر عند أول غرزة وحنكرر هالخطوات بغرزة حشو واحدة، باللي بعدها 2 حشو لحتى نوصل عند الماركر. عملت 18 غرزة حشو لوصلت لعند الماركر. كمان هلأ بالسطر الرابع حنعمل تزايد. رح نعمل 1 حشو، باللي بعدها 1 حشو، وبالثالثة رح نعمل 2 حشو ورح نحط الماركر عند أول غرزة ابتديناها. 1 1 2. كمل هالخطوات. 1 اللي بعدها 1 حشو، ثالث وحدة حنعمل 2 حشو. رح نكمل هالخطوات ليصير معنا 24 غرزة حشو. صبايا أنا عملت 24 غرزة حشو وهون وصلنا عند الماركر. هلأ السطر الخامس كمان حنعمل تزايد. مطرح الماركر حنعمل حشو واحدة، حنرجع الماركر. اللي بعدها 1 حشو، كمان بالثالثة 1 حشو، وعند الرابعة حنعمل التزايد 2 حشو بنفس المكان. وحنكرر هالخطوات. 1 1 1. هي 3 غرزة حشو بكل غرزة، وعند رابع غرزة رح نعمل 2 حشو بنفس المكان لحتى يصير معنا 30 غرزة حشو ونوصل عند الماركر. صبايا أنا خلصت الدور الخامس تمام، وهون آخر غرزة عملت 2 حشو وهيك صار معنا 30 غرزة. هلا هون رح نوقف تزايد وحنبدأ بالسطر السادس.
حنعمل غرزة حشو فوق كل غرزة موجودة معنا بدون تزايد. بدنا نحط الماركر عند أول غرزة ورح نكمل بالعدد 30، يعني 30 غرزة حيتموا معنا غرزة حشو فوق كل غرزة لنوصل لعند الماركر. حنكمل بنفس الخطوات لنوصل لعند السطر ال12. منقيم الماركر ومنكمل غرزة حشو فوق كل غرزة موجودة معنا وحيتم معنا العدد 30. ولحتى ما نضيع منرجع الماركر عند أول غرزة ومنبلش من عند الماركر 30 غرزة حشو. أنا رح أعمل للسطر 12 وبس لخلص برجعكم صبايا خلصت السطر ال12. هذا الشكل رح يصير معنا. هلأ رح نبدأ بالتناقص. أول غرزة رح نعمل غرزة حشو عادية، نرجع الماركر، هاي أول غرزة. 2 رح نعمل غرزة حشو. 3 غرزة حشو. عند الرابعة والخامسة رح نعمل تناقص. حنعمل تناقص خفي. الطريقة هي الحلقة يلي برا رح ندخل السنارة وكمان حندخلها بالحلقة يلي بعدها بهالشكل. منلف الخيط ونطلع، منلف الخيط ونطلع من الحلقتين. هيك صار معنا تناقص بغرزتين. وحنكرر هالخطوات. ننتبه ما ناخد الغرزة يلي عملنا فيها تناقص. هون هي أول غرزة. 1 2 3. الرابعة والخامسة حنعمل تناقص. الحلقة يلي برا نعمل هيك، ناخد الحلقة الثانية اللي برا، نطلع السنارة، عنا حلقتين، بنلف الخيط وهيك صار عنا التناقص الثاني. حنكرر هالخطوات وإذا عدينا الغرز حيكونوا 24 غرزة. صبايا أنا وصلت لعند الماركر وعملت تناقص، صار معنا 24 غرزة. هلأ بدنا نبدأ بالسطر ال14 كمان حنعمل تناقص. أول غرزة حشو، حنرجع الماركر، بالتاني غرزة حشو عادية. هلأ بالثالثة وبالرابعة حنعمل تناقص بهالشكل. وحنعيد نفس الخطوات. 1 2 والثالثة والرابعة حنعمل تناقص. رح نكرر هالخطوات لحتى نوصل لعند الماركر ويصير معنا 18 غرزة. صبايا عملت 18 غرزة. هلا بدنا نعمل السطر 15 كمان رح نعمل تناقص، بس حنحط شوية فايبر لحتى بعدين ما نتعذب لأنه بدنا نعمل كمان تناقص. هلأ هون رح نعمل تناقص غرزة حشو، رجع الماركر. الغرزة يلي بعد منها رح نعمل تناقص. غرزة حشو. الغرزة اللي بعد منها رح نعمل تناقص بهالشكل لحتى يصير معنا 12 غرزة حشو أو نوصل لعند الماركر. صبايا أنا عملت 12 غرزة حشو مع تناقص وهيك وصلنا لعند الماركر. هلأ وصلنا لعند آخر السطر، حنعمل تناقص بكل الغرز لحتى يصير معنا 6 غرز حشو. تمام، بكل غرزتين هيك رح نعمل وحنعمل تناقص لحتى يبقى عنا 6 غرز. بس لخلص برجعكم صبايا.
صبايا أنا عملت 6 غرز الحشو. هلأ عند آخر غرزة رح نعمل سلسلة وننقص الخيط. صبايا ضميت الإبرة وهلأ بدنا ندخل الخيط بين الغرز لحتى نسكر هي الدائرة. طبعا إذا حبينا نضيف كمان فايبر قبل هالمرحلة. هلأ صبايا بدنا نعمل الرجل. أنا عملت هي القطعة، هلأ بدنا نعمل القطعة الثانية أو الفردة الثانية. بالبداية رح نعمل دائرة سحرية، رح نرتفع سلسلة جوا الدائرة السحرية. رح نعمل 8 غرز حشو. 1 2 3. طبعا ما ننسى نحط الماركر عند أول غرزة. 4 5 6 7 8. رح نشد هذا الخيط وعند أول غرزة حشو رح نبدأ بالتزايد. هلأ السطر الثاني بكل غرزة غرزتين حشو. هدول هن الغرز. هي 1 هي 2. صبايا هلأ نحنا معنا 8 غرز حيصيروا 16 غرزة. عند كل غرزة حشو 2 حشو. بس لو وصل عند الماركر برجعكم صبايا. صبايا وصلت لعند الماركر وهلأ معنا 16 غرزة حشو. هلا بدنا نوقف تزايد وحنعمل غرزة حشو واحدة فوق كل غرزة وحيتم معنا 16 غرزة. رح نعمل السطر الثالث والرابع والخامس بنفس الخطوات. غرزة حشو فوق كل غرزة موجودة معنا، وما ننسى نحط الماركر عند أول غرزة بس لأعمل ال3 سطور. برجعكم صبايا. صبايا أنا عملت السطر الثالث والرابع والخامس بنفس الخطوات بكل غرزة حشو غرزة حشو واحدة، وهيك صار معنا 16 غرزة حشو. هلا بدنا نبدأ بالتناقص. بكل غرزتين حنعمل تناقص لحتى يصير معنا 8 غرز. هي 1 2. صبايا أنا عملت 8 غرز حشو تمام. هلا رح نضيف الفايبر جوا اللي اشتغلناه. هلا الصبايا بعد ما عملنا ال8 غرز الحشو بالتناقص، هون عند أول غرزة رح نعمل منزلقة بهالشكل. رح نسحب الخيط بنفس المكان. رح نضيف اللون الأبيض سلسلة بنفس المكان. رح نعمل غرزة حشو وحنكمل غرزة حشو فوق كل غرزة موجودة معنا. هنن 8 غرز، حنعمل 8 غرز حشو. صبايا عملت 8 غرز حشو، وهون عند أول غرزة حشو رح نعمل منزلقة ورح نقص الخيط. بعد ما ضميت الإبرة حنسكر الفراغ يلي موجود هون. بهالشكل. بعدين حنخبي الخيط. عنا الرجل والرأس، نختار وحدة من بيناتهم نبدأ فيها. بندخل السنارة من هون من فوق بين الغرز، وحنضيف اللون الأبيض وندخل الخيط. حنعمل 16 سلسلة.
1 2 3. صبايا أنا عملت 16 سلسلة. هلا رح نجيب الراس اللي عملناه، حندخل السنارة من هون آخر شي وحنسحب الخيط، حنعمل حشو بهالشكل. بعدين حنرد نعمل 16 سلسلة. 1 2. عملت 16 سلسلة. هلا حنجيب الفردة الثانية، ندخل السنارة، حنلف الخيط ونطلعه من الطرف الثاني بهالشكل، حنعمل حشو. تمام. هلا بدنا هدول السلاسل نعمل منزلقة، رح نرجع بالرجوع بغرزة المنزلقة فوق 16 سلسلة، رح نعمل منزلقة. أنا عملت غرزة المنزلقة لو وصلت لعند غرزة الحشو، وهون عند غرزة الحشو كمان رح نعمل منزلقة. كمان عنا هون 16 سلسلة، عند كل سلسلة رح نعمل غرزة المنزلقة بهالشكل مثل ما عملنا بالطرف الأول لنوصل للأخير. غرزة المنزلقة لوصلنا لآخر سلسلة، وهون رح نعمل سلسلة ونقص الخيط. طبعا بعدين حنخبي الخيط هون بهالشكل، حنخبي الخيطان هون جوا. هذا الشكل يلي صار معنا. هلا بدنا نعمل الفستان. هون نعد الأسطر 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. تمام. وهون عند ال15 رح ندخل السنارة بهالشكل. هلا بالسطر ال15 في عنا 12 غرزة، رح نعمل بكل غرزة 2 عمود بلفة. بأول غرزة رح نعمل 3 سلاسل بهالشكل، حندخل الخيط ورح نعمل 3 سلاسل. 1 2 3. الغرزة اللي بعد منها رح نعمل 2 عمود بلفة. تمام. هي اللي بعد منها. هي أول غرزة عمود، وبنفس المكان هي تاني غرزة عمود، وحنكمل هالخطوات لنوصل لعند السلاسل. صبايا أنا عملت 24 غرزة غير 3 سلاسل، مع 3 سلاسل صاروا 25. هلأ بثالث سلسلة رح نعمل المنزلقة. طبعا هون فينا ندخل أكتر من غرزة بنفس مكان من هون. تمام. المهم يطلعوا معنا 24 بهذا الشكل. هيك. هلأ بالنسبة للسطر الثاني رح نرتفع 4 سلاسل. 1 2 3 4. حنحسب غرزتين 1 2، وبالثالثة رح نعمل حشو. هلأ بدنا نعيد هالخطوات. 3 سلاسل، 2 غرزتين فاضيين، عند الثالثة غرزة حشو. 3 سلاسل، غرزتين فاضيين، وبالثالثة غرزة حشو. حنكرر هالخطوات لنوصل للبداية عند آخر غرزة، وهذا الشكل حيصير معنا. هلا هون رح نترك 2 فاضيين، وعند الثالثة رح نعمل منزلقة. هلا هون بأول فراغ رح نعمل منزلقة، بعدين حنعمل سلسلة، وبنفس المكان حنعمل غرزة حشو سلسلة. بتاني فراغ رح نعمل غرزة عمود، بعدين غرزة البيكو. 1 2 3 سلاسل، ونرجع عند أول غرزة وبنعمل حشو. رح نعيدها كمان مرتين. هي تاني عمود، بعدين غرزة البيكو، وهون حنعمل حشو. هلأ تالت عمود،
بعدين 3 سلاسل، وهيك صار عنا غرزة البيكو. بننتقل على الفراغ اللي بعد منه، رح نعمل سلسلة، غرزة حشو، سلسلة، ورح نعيد نفس هي الخطوات بالفراغ. رح نعمل 3 أعمدة فوق كل عمود في غرزة البيكو. رح كمل هالخطوات بس لو وصل للبداية برجعكم صبايا وصلت لعند آخر السطر، وهذا الشكل اللي رح يصير معنا. هون آخر شي 3 أعمدة مع البيكو، رح نعمل سلسلة وبعدين منزلقة عند غرزة الحشو بهالشكل. هلأ بدنا نرتفع 3 سلاسل وكمان 3 سلاسل، هيك صاروا 6. بدنا نعمل غرزة عمود بلفة هون بالعمود يلي بالنص، 3 سلاسل، بريد خلفي بغرزة الحشو هون. رح نكرر هالخطوات، 3 سلاسل، بريد خلفي بالعمود يلي بالنص، ثلاث سلاسل، بريد خلفي بغرزة الحشو. رح نكرر هالخطوات لحتى نوصل لعند أول غرزة عملناها. صبايا وصلت لعند آخر السطر، وهذا الشكل حيصير معنا. هون 3 سلاسل وبعدين عند ثالث سلسلة رح نعمل منزلقة. هلأ هون بالبداية عند أول فراغ حنعيد السطر الرابع، رح نعمل منزلقة، سلسلة، وبنفس المكان حشو، سلسلة. بتاني فراغ حنعيد الأعمدة مع البيكو، 3 أعمدة، هي أول واحد، وبيكو فوق منه، ناخد دول حلقتين، بعدين عمود تاني بنفس المكان وغرزة البيكو، ثالث عمود مع غرزة البيكو، سلسلة بالفراغ اللي بعد منه حشو، سلسلة. ورح نكرر هالخطوات، حنكرر هالسطرين هاد وهاد كمان مرة، تمام، لحتى يصير عنا هيك 3 طبقات مثل ما أنا عاملة هون. بس لخلص برجعكم صبايا. السطر تمام، هون غرزة البيكو، سلسلة، وهون عند غرزة الحشو رح نعمل منزلقة كمان سلسلة وننقص الخيط. تمام، أنا عدت هذا السطر وهذا السطر كمان مرة هون، هيك صار عنا 3 طبقات تقريبا. هلأ بدنا نعمل الإيدين. أنا عملت أول إيد، هلأ لحتى نعمل الإيد الثانية بالبداية رح نعمل الدائرة السحرية، سلسلة. هلأ جوا الدائرة رح نعمل 8 غرز حشو، 1 2 3. رح نشد هذا الخيط، بعد ما شدينا الخيط هون عند أول غرزة كمان رح نعيد الغرز الحشو بدون تزايد، 8 غرز، 1 2. شايفين دول الغرز، هاي الثانية، 3 اللي بعدها، 4 5 6 7 8. بناخد الخيط هيك لورا بهالشكل.
هلا هيك عملنا سطرين، كمان بدنا نعمل سطرين هون عند اول غرزة، شايفينها؟ حنرد نعيد 8 غرز حشو. بنعد 1 2 كمان حنعد 8 غرز، 1 2 شايفين هي 3 8 وهون عند آخر شي رح نعمل منزلقة، ننقص خيط طويل ورح طلع الخيط. هلا ضميت الخيط وهون عند الايد رح حاول دخل الخيط داير من دار بهالشكل. بعدين رح جيب السنارة ندخلها بهالشكل، نعمل سلسلة. بعدين رح نعمل 8 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8. هذا الشكل صار معنا. بدنا نجيب اللعبة. هلا بدنا نشوف وين حتكون البداية، إذا حابين الوش يكون هون أو هون. هلا أنا بديت هون الفستان السلاسل فحخليها من ورا وهون من قدام، فالإيد حتكون وحدة على اليمين وحدة على اليسار. ففينا ندخل هون، أنا رح أدخل هون بهالشكل، رح أدخل الخيط ورح أعمل غرزة حشو، بعدين سلسلة، وبعدين رح أخبي الخيط. إذا حابين تكون إيد أسمك فينا نرجع بالرجوع بغرزة المنزلقة. تمام. هلأ بخبي الخيط هون بهالشكل. الإيد الثانية كمان حثبتها ورح خبي الخيطان برجعكم صبايا. صبايا هلأ بدنا نعمل الشعر. أنا رح أعمل 40 سلسلة، 1 2 3 4 5 40 سلسلة. بدنا نتأكد أكتر، حنحط السلاسل هون داير من دار، نتأكد إنه مناسب. شايفين كيف؟ هلأ بعد ما عملنا السلاسل عند آخر سلسلة رح نسحب الخيط بهالشكل حسب الطول يلي نحنا بدنا نعمله، يعني هذا الطول مناسب أو أطول. تمام. وعلى أساسه بدنا نعمل كل الشعر. رح نعمل هذا الطول المناسب، حنحط إصبعتنا هون، بعدين بدنا ندخل بالسلسلة يلي بعد منها، رح نلف الخيط ونطلع بهالشكل. كمان حنلف الخيط ونعمل سلسلة ونسحبها بنفس الطول الأولى. تمام. سحبناها بنفس طول أول وحدة. كمان بنحط إصبعتنا هون وبندخل بالسلسلة اللي بعد منها، بنلف الخيط ونطلع وبنعمل سلسلة وبنسحب الخيط على الطول يلي نحنا حددناه. رح نعيد هالخطوات بكل سلسلة عملناها. رح نعمل سلسلة ونسحب الخيط. رح اعمل انا هي الخطوات لوصل لعند اخر سلسلة. وصلت لعند اخر غرزة. هلا فينا بعد ما نخلص نشيل الحلقات، اهم شي تكون اخر حلقة موجودة معنا.
تمام. بنفس الغرزة آخر وحدة هون رح نعمل سلسلة بهالشكل. بعدين رح نقص خيط طويل لأنه هون حنثبت فيه الشعر على الراس، وبعدين حنطلع هذا الخيط اللي بالأخير عملنا السلسلة. تمام. هيك تشكل عنا الشعر. طبعا بعد ما نثبته رح نقصه. هلا مبدئيا انا حخليه هيك. بدنا نجيب اللعبة وحنحط الشعر بهالشكل داير من دار. انا رح ثبتها اول شي بالدبابيس، حدد وين حتكون، تمام. ومن ورا راح اجيب لهون وهذا الخيط يلي تركته اخر شي حثبت الابرة فيه، وبعدين حخيط داير من دار. بس لخلص برجعكم صبايا انا حطيت الشعر هيك داير من دار. تمام. بعدين سحبته لهالطرف وربطته بنفس الخيط، جبت خيط من نفس اللون وربطته. تمام. هلا هون لحتى يصيروا كلهم نفس الطول، بالبداية رح نقص بهالشكل فوق، وبدنا نقصهم كلهم طول واحد بهالشكل. هيك صاروا طول واحد. حطيت هدول دبوسين مشان العين بس لنحدد. بندخل الخيط من هون، بعدين بنطلعه من مكان ما حطينا الدبوس هذا اللي فوق بهالشكل. بعدين بننزل سطر 2 بتاني سطر بندخل السنارة على نفس المستوى، وبناخدها لهون لعند مطرح ما حطينا الدبوس الثاني. تمام. هيك تشكلت اول عين. كمان نفس الشي على نفس المستوى سطر 2 هون تحت. تمام. بندخل السنارة وبنرد بناخد الخيط لبرا لحتى نخبيهم بعدين. تمام. هيك عملنا العين. هلا هذا الخيط اللي على طرف بنقصه هيك، بعدين دبوس او ابرة بنخبيهم جوا لهالخيطين. هلا بالنسبة للتم حنحدد هون شكل في، حرف في. بندخل السنارة من فوق بعدين لتحت نرجع لفوق، نريد نرجع لتحت. اذا حبينا بهالشكل او اكبر كمان بيصير. صبايا انا ثبتت علقت المفاتيح هون بالشعر بربطة الشعر هون، وهذا الشكل النهائي. بتمنى انه تكونوا استمتعتوا بالفيديو. سلام.